بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. كي راكم خاوتي خواتاتي؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير، وسمحوا لي على الغياب. على جال راني وجيت هنا للبلاد الجزائر. كما تعرفوا عندي مده طويلة ما جيتش، عندي 4 سنين ما جيتش للبلاد. وانا ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يا ربي تكونوا كلكم بخير ونرحب بكم هنايا. راني في داري في الجزائر. نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وسمحوا لي على هذا الغياب. اليوم جيتكم بوصفه ان شاء الله تعجبكم ان شاء الله، سهلة مهله كما تعرفوها كلكم. هي وصفه البغرير في 10 دقائق يوجد ان شاء الله. شوفوا نقول لكم المقادير ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي تكونوا كلكم بخير، ولا غير توحشتكم بزاف بزاف. هنا شوفوا عندي راح ندير هنايا شوية تاع الماء. شوفوا ندير شوية ماء شوية دافي. ويا هذه الوصفة ولا غير بالخف توجد. راح ندير حوالي هكا مغرف تاع خمارة، كندير غير بعيني كما يقولك، عيني هي ميزاني. voilà ندير هكا مغرف تاع الاكل تاع خمارة. voilà هنايا عندي عبر تاع فرينه، نقولوا فنجان، ولا انا عبرت بالفنجان اليوم. وهنايا عندي 2 عبر تاع السميد رقيق متوسط شوية رقيق. هذا هو. بسم الله راح نديرو هنايا، نبداو نديرو في المقادير. voilà ندير الفرينة تاني وندير الكاس الزوج تاع السميد، قلت لكم الرقيق. voilà ندير هنايا نخلطهم شوية هكا شوية هكا باش كي نخلطهم بال mixeur. هاد البغرير راح نديرو بال mixeur ويوجد في 10 دقائق يوجد. voilà هكا. ومن بعد راح ندير شوية تاع الملح، الملح حوالي واحد المغرف، نص مغرف تاع قهوة ماشي بزاف. voilà هاد العبارة راح ندير فيها هكا مغرف صغيرة تاع قهوة تاع ملح. voilà هكا. ومن بعد نزيد شوية تاع الماء. بسم الله. voilà الماء واحد العبار، واحد هكا 4 كيسان بهاد الفنجان، هكا 4 كيسان. لو السميد تاعكم ما يشربش 4 كيسان بزاف، الا شفتوه يشرب زيدوا شوية تاع الماء. كما تعرفوا العجينة تاع البغرير تجي شوية ما هي ناشفة ناشفة، ما هي جارية جارية كما تعرفوا شوية. ومن الاحسن ديروا شوية خفيفة باش يجيكم البغرير تاعكم خفيف. voilà هكا ندخل كلشي في بعض هكا، ومن بعد ندير بال mixeur. voilà يوجد بالخف. voilà هنايا درتو في هذيك اللي كنت الزلافه اللي كنت دايرة فيها شوية صغيرة، درتو في هاد الباسينه الزرقاء كيما الباسينه تاع ام وليد. ان شاء الله نضحكوا كيما لحقت هي ان شاء الله. voilà راح نخلطو بال mixeur واحد 5 دقائق، كنت نقعد نخلط بال mixeur 5 دقائق ومن بعد نولي لكم ان شاء الله. ومن بعد ان شاء الله نوري لكم كيفاش نطيبوه ان شاء الله. وهنا خواتاتي بعد ما خلطت بال mixeur واحد 5 دقائق و 4 دقائق ماشي بزاف، راح ندير هاد ال sachet تاع la levure chimique تاع الخماره، راح نديرها ونعاود نخلط ونخليه واحد 10 دقائق، 10 دقائق ومن بعد 5 دقائق، هذا ماشي 10 دقائق، خليه يريح واحد 5 دقائق ومن بعد نطيبو. هو c'est هذا هو تاع ال mixeur، ما يقعدش بزاف باش يوجد ويخمر عند ساعة يخمر. السخانه اللي راه هنا مع هاد السخانه ولا رانا فيها ماشي نقول لك 5 دقائق، بالك في 3 دقائق يخمر. فكاينه السخانه بزاف، راهي بزاف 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 السخانه هنايا. surtout برك رانا طايبين كما يقولوا، مزيان كاين البحر مسلكنا. هذه هي خواتاتي، ان شاء الله تكونوا كلكم بخير، ونتمنى ربي يرحمنا برحمته. والله العظيم السخانه اللي راهي كاينه ماشي نقول لك هذا العام وحده هذا العام، ربي يكون في العون ان شاء الله للجميع ان شاء الله. شوفوا خواتاتي هذا نخليه يخمر واحد قلت لكم واحد 5 دقائق ونعاود نطيبوه ان شاء الله برحبه. بعد ما البغرير تاعي ريح شوية واحد 5 دقائق، راح نطيبو معكم دروك ان شاء الله، تشوفوا معايا كيفاش يخرج. وانا خواتاتي هاني درت المقله تاعي تحمى، وانت لا عندك طاجين ولا ديري طاجين ولا مقلة كيما انا ولا معليش. شوفي حندير الحبة هاكي قدامكم هكا، شوفي هكا ديري هاك، شوفي voilà تشوفوا ها هكا قدامكم، نخليه يطيب. شوفوا كي يجي هذا ان شاء الله. ان شاء الله ديروه وقولوا لي في ال commentaire كي خرج لكم داير ان شاء الله. هاي وين الحبة قدامكم درك كي طابت، شوف شوية حمر من تحت نقلعها. شوفوا المقله ما تلصق لا والو، والله غير ما شاء الله هاد المقله ما تغبنيش في البغرير. كل خطره ندير ونكسب مقلة تجيني سهلة ما تغبنيش. voilà نقلع هادي ونزيد واحدة اخرى معكم. voilà نزيد هادي معكم دروك. voilà درك الطيب ونحاول نحيها. شوف كي تقب تجي كيما الشهده، هاكم تشوفوا قدامكم، ها تشوفوا ما شاء الله الله يبارك. هكا شوفوا ان شاء الله ديروه. وكما ما قلت لكمش السميت هو السميت تاع ماما والفرينه تاع سفينة. voilà هاني قلت لكم عليهم وينهم النوع اللي ديروه. voilà ديروا هكا الحبة صغيرة ولا ديروها كبيرة ولا كيما تحبوا. انا درت هكا صغيرة باش هذيك متوسطه، ما هي صغيرة صغيرة ما هي كبيرة كبيرة، هكا متوسطه. voilà نديرها هكا باش كل واحد كي ياكل حبه ما يتقهموش، ما يقعد جيعان. voilà هكا يجي يخرج الشباب، وانتم تحطوه كيما تحبوا، ديروا نوتيلا ولا العسل مع الدهن كيما حنايا نديروا الدهن والعسل، وكاين اللي يديروا الدهن والسكر، كل واحد كيما يحب ياكلو. هو المهم يقعد بغرير بغرير. voilà وان شاء الله ديروا هاد les recettes وقولوا لي في ال commentaire، وتخلوها شوية تريح ب10 دقائق هكا ولا 5 دقائق. نتوما مع هاد السخانه والله يتخمر لكم بالخف. ان شاء الله ديروا هاد les recettes ان شاء الله وتقولوا لي في ال commentaire. كما كانت تقول لنا ما الله يرحمها مسكينه، كانت تقول لنا اللي عندها الزهر مع راجلها يجيها البغرير الشباب. هذه ما نعرفها صح ولا لا. كاين اللي يقول لك البغرير يحشم، كاين اللي حاشاكم يقلبوا، حاشاكم سمحوا لي الصباط يقلبوه باش يقول لك زعما ما يجيش مصور فيه، وكاين اللي يقول لك يحشم ما تخزروش فيه، ديروه وغطوه. والله ما عرفني الا كاين صح ولا ماشي صح. انا المهم من هاد الصوالح ما درتهمش، ما قلبت حاشاكم صباط، ما رانيش اكي نوريه لكم. شوفوا كي يخرج. هيا كانوا بكري كانوا يقولوا هكا مساكين، ان شاء الله كل وحده وكيفاش يخرج لها، على حساب السميد، على حساب الخدمة، على حساب العبار، على حساب. هيا ان شاء الله تنجحوا فيه، ديروا هاد ال recette ان شاء الله وتنجحوا فيها ان شاء الله. وهنا خواتاتي شوف وجدنا القهوة وجدنا البغير تاعنا، وهنايا ذوبت شوية دهن مع العسل. voilà هكا حميتهم باش دار لي داك الدهن ودرت مع العسل، وراح ان شاء الله نشربوا قهوتنا تاع العشية هذه. نتمنى ان شاء الله تشوفوا الوصفة ان شاء الله تسهيوها دروك وديروها ان شاء الله مع الصباح ولا مع العشية هذا البغرير. ان شاء الله يعجبكم هذه الوصفة، نتمنى لكم ان شاء الله كل خير. وراح ندير هاد ان شاء الله كيما هكا، شو تعرفي كي جا ما شاء الله ما شاء الله الله يبارك، تعرفي كي جا. شوفوا نوري لكم هكا قدامكم باش تشوفوا مليح كي جا. شوفوا كي جا مثقب، شوفوا كي جا ما شاء الله، شوفوا كي جا وجا خفيف، شوفوا كي جا ما شاء الله. نتمنى ان شاء الله تجربوا هذه الوصفة ان شاء الله وديروها، وان شاء الله تعجبكم ان شاء الله يا رب. رحامي نحق voilà، وان شاء الله تعجبكم هذه الوصفة، ديروها وان شاء الله قولوا لي في ال commentaire الا جاتكم شابه، وان شاء الله تجيكم شابه كيما درتوها، surtout تخلوها شوية تريح. هذا ما كان. ان شاء الله بعد تشربوا قهوتنا تاع العشية، ونقول لكم شاهدكم في الجنة، وسمحوا لي خواتاتي، نتمنى لكم كل خير وسعادة ان شاء الله. وما تنساوليش ال like كي تبغوا، اذا عجبتكم هذه الوصفة ديروا لي like، ونتمنى لكم كل خير. وهذا اول فيديو درته في داري في الجزائر، نتمنى ان شاء الله تعجبكم. ومن بعد ان شاء الله بالك كاش نهار ما نعرف، بالك ندير لكم جولة هنا في داري ان شاء الله تشوفوها. نقول لكم تصبحوا بخير، تبقوا على خير، وتهلاو في رواحكم. وتحياتي لكل صديقاتي اللي راهم في فرنسا، نتمنى لكم ان شاء الله تجوا للبلاد تاني نتوما وتزوروا وتشوفوا اهليكم وتشوفوا ان شاء الله يا ربي. نتمنى لكم كل خير، وما تنساويش ال j'aime، ربي يحفظكم ان شاء الله، ومنكم تبقوا على خير وتهلاو في رواحكم. تحياتي للجميع، وتحياتي للاخت العزيزة وصديقتي البساطة والنشاط، ونتمنى لها إن شاء الله السعادة والهنا. ونتمنى كل ريم، ونتمنى لارا أختي ثاني في ليون، نتمنى لكم كل خير. واختي إن شاء الله أختي ثاني اللي مشاركة معايا، نتمنى لها كل خير وسعادة إن شاء الله والنجاح. هي أختي نسيت الاسم تاعها والله غير نسيت، تسمح لي، مغتربة في فرنسا. voilà وقيلا هذه هي. نتمنى لكم كل خير والسعادة، سمحوا لي. هيا نقول لكم ان شاء الله تقعدوا بخير، تهلاو في روحكم، وانا ما تنساويش ال j'aime. مع السلامة حبيباتي، تهلاو في روحكم.